بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. هلا بالفيديو اليوم إن شاء الله تعالى راح أشرح كيفية دمج أكثر من ملف PDF بملف PDF واحد. في عندي على الشكل التالي، في عندي 3 ملفات PDF وحابب أدمجهم بملف واحد عشان سهولة الإرسال. عندي على سبيل المثال عندي هون 3 ملفات على الشكل التالي. هذه الملفات حابب أعملهم دمج عشان يصيروا ملف واحد. كيف راح تكون الطريقة راح تكون بكل بساطة على الشكل. راح نروح على متصفح، أي متصفح عندي. طبعا الطريقة بإمكانك تستخدمها من خلال الجوال، من خلال اللابتوب. هلا أول شيء راح أروح على أي متصفح عندي على الجوال أو اللابتوب. راح أكبس الموقع على الشكل التالي. الموقع اللي اسمه www.lovepdf.com. راح نعمل سيرش على هذا الموقع، راح نعطيه انتر. يطلع عندك هذا الموقع على الشكل التالي مثل ما شايفين عندي هون. هو عبارة عن موقع متخصص بتعديل ملفات PDF. طبعا هون بإمكان موجود اللغة باللغة الإنجليزية. بإمكانك تختار اللغة اللي بتناسبك. راح نكبس على 3 الشخطات الموجودة بالأعلى على، بس على الشخطات الموجودة بالأعلى على اليمين راح نكبس عليه. ننزل لتحت راح نختار اللغة. بدي اختار اللغة العربية، كبست عليه ضغط هيك. فهمتوا انه شايفين عندي هنا الايقونات الخاصه بهذا الموقع تحولت للغه العربيه. انا بالنسبه لي بدي اعمل دمج ملفات. راح نختار هذا الخيار دمج ملفات PDF. راح نكبس عليه ضغطه هيك. راح اكبس خيار حدد الملفات. راح تختار الملفات اللي بدك تعملها دمج. انا بالنسبه لي موجوده الملفات على سطح المكتب بملف اسمه المجلد جديد. هي مجلد جديد. مثل ما شايفين عندي هون هذا الملفات اللي حابب اعملها دمج. هلا انا بالنسبه لي راح اعملها تحديد واعطيها اوبن. فمثل ما شايفين عندنا هي 3 ملفات اللي حابب اعملها دمج. صارت عندي على الشكل التالي. بامكانك تتحكم بالترتيب، بامكانك تعمل ازاله لاي ملف ما بدك اياه. فرضا بدك تعمل ازاله لهذا الملف، تعمل اشاره اكس. بدك تغير بالترتيب، تسحب هيك، بامكانك تسحب هيك تغير بالترتيب. فانت تشوف الشيء اللي بيناسبك بعد ما تعمل الترتيب اللي بيناسبك. كمان بعد ما تضيف هالملفات بامكانك تضيف ملف جديد كمان، تكبس على اشاره الزائد وتحمل الملف اللي بدك اياه. انا بالنسبه لي هون حملت 3 ملفات PDF. هلا بدي اعملها دمج. رح اكبس على كلمه دمج PDF. عم يخبروك جاري دمج، عم يخبروك تم دمج الملفات. هلا رح اكبس على كلمه تحميل. هلا صار عندي ملف واحد. هلا تحمل الملف PDF. صار تحمل عندي على اللابتوب. هلا رح اشوف تم دمج ولا لا. طبعا نزل بالمستندات هذا الملف مثل ما شايفين عندي هون. صار دمج لي الملفات. صار هو عبارة عن 11 ورقة. دمج لي الملفات ال3 صار بملف واحد. هاي الملف الأول وهاي الملف الثاني وهاي الملف الثالث صاروا بشكل مباشر بملف PDF واحد. هاي كانت الطريقة بكل اختصار كيف فيني أعمل دمج لملفات PDF بملف PDF واحد. هلأ الفيديو يكون انتهى، ونشوفكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.